अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद साहिब तौजल के वलना काफी बलाई वल्लाई वल्लाह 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 मक्तूब मरफूम मशरूम मंकूश बिल्लाह वल्कलम सय्यदिल अरब वल अजम वल मुक़द्दस क़तर महरम नबत बैत वल हरम शम्स दुआबद दुआ सदवा नूर दा करमरा साहिब जमील शकील साहिब जूद वल करम अल्लाहु अकबर जिब्रील कादिम व सदाम मरहबा मेराज सफर व सिदरत मुंतहा मकाम व मकाम पहुंचने मक्तूब मौजूद सय्यदुल मुरसलीन आदम नबीना शफील नबीना निफर नबीना रहमतुल आलमीन रहमतुल आशिकीन मुरादिल मुस्ताकीन शख्सिल आलिकीन सरादी सादिकीन बिल मुकर्रमीन महबुल फकराई व कुरबाई व मसाकीन सय्यदी सकल नबी हरमैन इमाम किबलतैन वसीलतैन नबी नौरैन साहिबना हुसैन महबूब रब्बिल मशरिक़ व रब्बिल मग़रिब बिल हसन वल हुसैन मौलाना व मौलाना सकल अब्दुल कासिम मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह नूर मिन नूरिल्लाह या अय्युहा बिजमालिही बलगल बि कमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व आलिहि اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم اللهم اني اهدي اليك في هذه الحياة الدنيا اشهد ان لا اله الا انت وحدك لا شريك لك واشهد ان محمدا عبدك ورسولك فلا تكن شرك باي خير بني لا تعدل الا برحمتك فاجعلني عندك امين وفيه اليوم القيامة انك لتخرج الميعاد صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتنزلنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك درجات وتبلغنا بها الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات وغفر يا إلهي إنك على كل شيء قدير اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي وامي الرسول العلي الكريم العظيم الجواد عليه وصحبه وبارك وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بعدده عادل الجود والكرم وعليه وصحبه وبارك وسلم كالتي التي وسيلتي أدركني يا رسول الله جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا سبحان يا ديان يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام تو ہی رحیم تو ہی کریم واحد مقتدر ذات لائی کے ہم کو سنا تیری ذات ہم تجھی کو چاہیں تجھی کو سجدہ کریں تجھی کو پوجیں تجھی سے مدد مانگیں تو ان تمام جہانوں کا پالن ہار